بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم صلى الله عليه وسلم تسليما. أعزائي أحبائي متتبعي الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله اليوم واش حابة ندير مقدمة الساعة، خاطر وعدت إنسانة طيبة، إنسانة تعيشني تاع الصح، وماشي غير إنسانة، ألوف تاع النساء والرجال يحبوني ويقدروني، ماما جميلة ماما جميلة. هناك إنسانة أحبائي جات كلات عندي يتيمة الأم اسمها زهور. زهور هذه جات كلات عندي وضاقت البركة وفرحت لي، تلقاتني وسلمت عليا سلام حار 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 جدا، قريب تبكي المخلوقة هذه. فقدت الوالدة الكريمة رحمها الله وأسكنها فسيح الجنان، السيدة لويزا عفوا، ربي يرحمها ويوسع عليها إن شاء الله ويجعلها من أهل الجنة. هذه بنتها الطيبة الرائعة صاحبة الفضل علي. مالا هاي ليكم فيستات تاع ماماها، وعدتها بلي راح تشوف la vidéo. القش تاع يماك يا بنتي هاني لابستهم، تحبني بزاف، تعلقت بيا، هي في العمر فايتتني شوية ولكن تقول خالتي جميلة. مالا ماماها نهار جابت الفيستا ما لبستهاش، مرة برك لبستها، ولكن الحق الاجل رحمه الله واسكنها فسيح الجنان ورزقك سيدتي واهليك وذويك واخوتك الصبر الجميل على الوالدة الكريمة. مالا بقات لها حرقه وهي تحبني، قالت لكم القش تاع يما نديه لخالتي جميلة تلبسهم، وراني فرحانة فرحانة parce que شافت la vidéo وين قلت لكم انا الحاجة الجديدة ما نشتيهاش، نشتي ملي مات بنتي الله يرحمها ما لبستش حاجة جديدة، طلبتها وما شريتلهاش، ما نحبش حاجة جديدة. ولكن اظل واقول الحمد لله والشكر لله الذي سخر لي احبائي، لبستوني وكلتوني شربتوني شبعت خمارات. ليكن في علمكم كل خمار نديرو في les vidéos راهو تاع اصحاب الخير، كل خمار احبائي، حبيبتي في فرنسا، حبيباتي في زوج في فرنسا يجيبوا لي القش، لبست من يديهم، ربي يعطيهم ويزيدهم ان شاء الله. اختي حده واختي باهيه ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ربي قبل في الله كيما السما. مالا هانتينا زهور اش ما تراعي ديس الخمار نيمام. ان شاء الله القش هذو ربي ان شاء الله يكسي ماماك عند رب العالمين في الجنة ونعيمها ان شاء الله، وربي يبعد عليكم حر الشمس يوم نقف بين يوم الحشر، يوم نقف بين احضان ربنا الكريم. ان شاء الله ربي ينجينا من حر الشمس وينجي كل من تصدق بحاجة في هذه الدنيا هذه، غطاء او فراش او لباس او السترة هكا، خمار الواحد هكا ستر، بسم الله ما شاء الله. وها هم الهدايا زهور، تحية تقول على بالك باللي نحب سينيا. وها هي السبعة على كل حال، الذكر ما كانش قد الذكر، نموت على السباحة يا اخي. وريت لهم خدوجة الشومبره تاع الفوق كيفاه دايرة، كاش نهار نصوروا لهم المحراب نتاعي انا والسباحه، بسم الله ما شاء الله. كثر خيرك يا بنتي، ان شاء الله نستغفر ونشهد ان شاء الله. زهور بنتي نضحكك شوية، الشامبو ما حضرليش نهار جا الشامبو جا في محله، صابونات بسم الله ما شاء الله، والجلابه اللهم صل على النبي صلى الله عليه وسلم. شكرا سيدتي، شكرا بنيتي الكريمة، صلحت امورك وامور ذريتك ان شاء الله، وربي يتقبل عليكم كاع الناس، راكم ما خليتوش. كل مرة نكون خدامه احبائي في المحل تاعي تلحقني كابه تاع القش، كلشي يلحقني، انا رزقي سهل، لا عد ندعي ربي من الصميم. بارك الله فيكم احبائي، ربي يتقبل منا ومنكم ان شاء الله سائر الاعمال والصدقات الطيبة، صدقات بعد البلا وتزيد في العمر مده كما نقولوا حنايا. درك الامر تاع خوله مستعصي خلاص، ولكن بالك انا يجيني مريض ولا تجيني انسانه بالحمل ولا تتوحم ونعطيها شي محجبات هكا تسخف عليهم تاكلهم بلا ما تسلكهم تفرح بهم، واذا بي خوله ان شاء الله خويله تنوضي تلقاي روحك لاباس ان شاء الله. الصدقات الصدقات، ولو كان خبزه ولو كان شق وتمره، الصدقات ماشي لازم تصدق حاجة كبيرة، كل واحد يمد شي اللي يقدر عليه. احبائي اللي عنده مريض والامر تاعو مستعصي، الصدقات صدقات كاس ما يفوت السائل في الطريق سخون الحال تسبقي له بطاس ما بارد. المهم الصدقة بشيء اللي يقدر الإنسان. هذه ما أروع هذه الصدقة، فرحت بها يا زهور يا بنتي. ربي يفرحك وربي يرحم الوالدة الكريمة، ربي يرحم الوالدين اللي توفوا لكم، وربي يصبركم عليهم إن شاء الله، وربي يحفظ لكم الوالدين اللي راهم عايشين إن شاء الله. درك بعد هذه المقدمة الطيبة والدعاء اللي دعيته إن شاء الله يكون مستجاب، درك نفوتو l'astuce نتاع تحضير الغرس أحبائي. بصح لازم تنحي القش هذاك، ما تخدميش به. انت يا خدوجة ديما عسى كلش، ما هانش عليك هذا الخمار، الله الله عليه، ما يستاهل. هذا ندير فيديوهات ونصلي ونسافر ونزوخ شوية. نموت على القش اللي يتعطاني، ما نكذبش عليكم. بصح والله الفيستا الله الله عليها باهيه. انت سخفتي عليها خدوجة؟ انا الفيستا عجبتني. طاطا زهور مالا قولي لا راح نلبسها طاطا حتى انا نحي السخفه. بارك الله فيك. دوك نشونجي القش هذا، ما نقدرش نروح نخدم bien sûr، راح نوري لكم احبائي حبيباتي طريقه متقنة جدا في تحضير الغرس باش نديرو به الاكلات نتاعنا. انا مميزة بزيراوي يا خدوجة، على دوك لصق فيا ça y est ال cachet تاعي زيراوي. المقروط، البراج، الامور، حلويات الغرس كل. مالا الغرس راهو صعيب بزاف بزاف، راح يتابعوا معنا احبائي. احبائي حبيباتي سيداتي الفضليات، اليوم يا اخي قلت لكم تابعوني في تحضير الغرس. راكم تشوفوا شريت غرس الله يبارك هايل، تبعوا معايا. هاكم تشوفوا انا الغرس اللي نشري باش نخدم به سيداتي الفضليات، ما نشتيش هذاك الغرس المعبز اللي يجي في الشكاير هكا ولا في البطانة هذيك، ما يصلحش. انا الغرس اللي نخدم به ليكن في علمكم كل تمره وحدها، نشري تاع البيدونه تاع النيلون، كل مخدوم كل تمره وحدها. شوفوا نقي يجي مستف. يجي مستف، يجي مستفه خدوجة، كل تمره وحدها، تمره فوق خوتها خلاص حتى تعمر البيدونه. شوفوا معايا مليحة، شوفوا هاني نفتحها. شوفوا البيدونه هذه سخنتها، حطيتها شوية بحذا الفرن حتى نطحت مجموله. هاكم تشوفوا ها كل تمره وحدها ذهب صافي، بسم الله ما شاء الله، ربي يبارك فيه هذا الغرس هذا. شوفوا ونشري غرس ماشي مسوس الله يبارك، هو الغرس كل يكون فيه السوس، نقيو مليح مليح. هاكم تشوفوا يجي في البيدونه هذه. مالا كي تسخن نهبطها طول طول، وكي نخدمو مليح مليح نعاود نرتبو في هاد البيادنا هادو مغسولين شابين انظاف. وبزاف تعاليق هضروا لي ما ديريش خالتي جميلة البلاستيك، الدنيا تاعنا كاع بلاستيك دروكا، اي quincaillerie اي حانوت تاع المواعن بلاستيك اكثر من الزجاج، la plupart البلاستيك اكثر من الزجاج. وحتى الزجاج قالوا لك عنده حتى هو سلبيات نتاعو، ما على بالناش كلشي بالاجل. اخوتي هضروا معايا برك ورجعوا معايا وركزوا معايا سيداتي، ركزوا معايا مليح على تنقية الغرس. الغرس ما فيهش ثقة سيداتي، راهم كاينين واحد الولايات تفرجتهم كيف يخدموا الطمينه، يخدموا الرفيس تاعهم، يخدموا بزاف امور، ينحيو الغرس كيما راهو خدوجة هكا تمرات، ومن بعد يحمصوا السميد تاعهم باش يديروا الطمينه ولا الرفيس التونسي، يحمصوا هذاك السميد ويفرغوا هكاك على التمر بالعلفه، ومن بعد يبداو يرفسوا. كي تخرج العلفه هذيك وحدها، العلفه تخرج وحدها، الشاشيه تاع التمرة وحدها. شوفوا معايا مليح مليح، كي قربتي شوية الكاميرا خديجة، ها التمر نظيف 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 تماما والحمد لله. انا نخدم ب les lunettes parce que ما نشوفش مليح، والبنات يعاونوني كذلك. نركز مليح مليح سيداتي، شوفوا راهو نقي ونظيف، اللهم صل على النبي صلى الله عليه وسلم. هكا كيما راكم تشوفوه، قد ما نظفناه وقد ما نحينا ديك الشاشيه، en plus يكونوا شوائب وحده اخرى اكرمكم الله، تكون شعره نلقاو ياما نلقاو الشعر في الغرس. وثاني قد ما نظفنا من بعد كي نديوه للرحال نلقاو ثاني الكاسكيطه هذيك ديما تبقى ديك الشاشيه تاع التمرة، ويكون الحطب كذلك يبقى شوية، يبقاو شوية الحطبات تاع العرجون يلقاوهم خديجة بزاف. كي يخملوا هكا ينحيو الغرس من العرجون نتاعو، يلحقوا حطبات هكا، مالا لازم يتنقى حبيباتي. التمرة اذا يابسة شوية الحشف كيما نقولوا هذه نحيها ما نخدمش بيها. شوفوا معايا مليح، ركزوا معايا سيداتي، انا ما نثقش ما نكذبش عليكم، ما نمدش نشري بكمية كبيرة بزاف parce que انا خدمتي على كل حال الزراوي في المنطقة وين نخدم، نسحق الغرس بكمية كبيرة بزاف. تحية كبيرة، تحية لماما تاع ناجح بنتي ام ناجح هلال، هي اللي تنقي لي عموما، هي اللي تنقي اكثر خير بناتي اكل، ولكن هي اللي يعني يبست راسها مع الغرس تماما. اليوم بغيت نقي لكم على المباشر سيداتي الفضليات، باش كي تجيو تاكلوا عندي الزيراوي ما كان له التعليقات البايخه، ولا واحد يطيح في شعره في ال plat تاعو ومن بعد يقول لي السيدة ما نقاتش مليح. هو انا نوكل في الرواق في ال couloir. هاي ليكم الحطبه اللي كنت نهضر عليها، هاي هذيك تكون كيف ترحي انت كلش. والله يا هذاك الغرس اللي خديجة يتباع في الحوانت مرحي، كيلوات مرحي، فيه حاشا رزق رب العالمين، فيه الحموضيه، فيه العلفات دقدقهم الرحى، دقدق العلفات ياما تقول حجر. العلفه تاع التمرة ديك الساعة تتقص تولي فتيتات خلاص يابسة كي الحجر. اي حاجة تطبخيها تلقاي العلفه هذيك. الشاشيات هذو ما نهضروش عليهم خلاص خلاص، والشعر ما نهضروش عليه، وهذا الحطب تاع العرجون ثاني كاين. انا نوكل في الرواق اخوتي كيما كنت نحكي لكم، يجي الهواء مثلا مانيش نوكل في resto مغلوقه الله الله عليها، couloir لبرا مكان سياحي عاري لا غالب، ايه يجي الهواء ويجيو البنات شعراتهم طالقين الله يبارك لا حجاب لهم يحزنون، بالك طيح شعره في تجي من البرا وتطيح في الاناء هذاك في ال plat، ومن بعد يقولوا لك السيدات وجدنا بالشعر. لا واحد معصوم من الخطا احبائي. بعد ما شوفوا ما تلوموش عليا، راني نتقن، بغيت ندير لكم على المباشر باش تشوفوا معايا. كنت نرحي بعد كل ما نكمل ما نرحيش نغطي ال sachet على الرحى. هاني يا خواتاتي يا حبيباتي يا بناتي، ندير la prévention maximum، ندير الوقاية باش ما الماكلة تاعي ما تلقاو فيها حتى شيء، ولكن فوق طاقتي. نحي ال sachet على الرحى تاعي بعد ما نقينا الغرس تاعنا، ماشي دوك نهز هكاك نحينا له العلفه وصاي نهز ونحط في الرحى، لا لا شوفوا معايا نزيد نعبزو مليح باش تتاكدي بلي ما كان والو. ايه باش ما نبلعش مثلا العلفه يبلعها الرحى يحتمني الحال نفتح الرحى، كي تكوانسا نفتح الرحى شوية ماء في bol هكا، نحط يدي في الماء ونعبز سيداتي. شوفوا معايا مليح مليح حتى ن vérifier التمرة نتاعي ونلقاها خلاص ما فيهاش حاجة واحدة اخرى، parce que اذا كان ثاني ما نظفناش مليح من بعد نوريو لهم كي نفتح الرحى واش يصرى فيه ثاني. بصح انا ان شاء الله ما نلقاوش بزاف في الشاشيات هذوك، des fois حتى العلفه يبلعها الرحى. ها تبعوا معايا سيداتي باش تشوفوا. وبادئا ذي بدء كذلك سيداتي، نربيو أنفسنا ونربيو بناتنا باش نعلموهم الخدمة. قبل كل شيء غسل اليدين، غسل اليدين، غسل اليدين. راني نأكد ونعاود، وما تغسلوش يديكم بصابون الريحة، les savonnettes parfumées عفوا، les savonnettes parfumées ماشي ملاح، صابون المعطر ماشي مليح نغسلو به يدينا ومن بعد نروحو نديرو الاكلة، سواء العجين سواء شخشوخه سواء الزيراوي سواء دركا تنقية الغرس، تبقى الريحة تاع العطر هذاك ثاني وتفسد الماكلة. صابون la verge سيداتي، صابون la verge، صابون الحجرة تاع القش اللي نقولوا عليه la verge، هذاك ما فيه حتى ريحه. هاي هذه premièrement تنظيف اليدين مليح مليح. هاي ليكم الشاشيه، ها ثاني، ها يا اخي نقيتكم، ها شتي خدوج قد ما كنا نقيو هاني لقيتها، مادام راني نعبز ونوجد باش نرحيها هاني لقيتها. ها و des fois ثاني يكون الرمل تاع الصحراء، يكون الحجر تاع الصحراء يكون ثم واحد الحاجة كحلة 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 ديما نلقاوها في الغرس، ما على باليش تكون في النخلة ولا واحد، ما على باليش واش هذيك الحاجة الكحله نلقاوها ديما في الغرس. تبان حجره، تبان حجره، تبان sais pas. الغرس معفن لحد ما نكذبش على روحي وما نكذبش عليكم. ونبدا نرحي يا حبيباتي بعد غسل اليدين، نولي للنظافه خدوجة. واش نوصيكم؟ واش نوصيكم على العامة خدوش؟ غير على الاظافر، على الاظافر لحقنا الاظافر. قصوا الاظافر سيداتي حبيباتي، قصوا الاظافر maximum. Il faut pas انا مادام ندير العجينة الاظافر تاعي والله ساعات على بالكم حتى تحكمني السخانه من يديا، تحكمني السخانه parce que العجين هذاك ما اللي دير العجين بزاف على بالك ما تربيش الاظافر. طول وغسل الاواني في المحل وفي الدار يتكلوا، والجافيل اختي والماء السخون. يتكلوا الاظافر ما يبقاوش خلاص. قصوا الاظافر. شوفوا حبيباتي، واو غرس هاي اللي يسخفها، نظافة واتقان عمره ما كاين. قص الاظافر. وكذلك سيداتي، انا ما نتقبلش بناتي يديروا الاظافر الاصطناعيه ويجيو يخدموا لي الغرس، ولا يديروا ال rouge aux ongles ويجيو يخدموا لي الغرس. لا، ماشي أرفض. غير الغرس، الماكلة كامل، الطياب ما يصلحش انا بالاظافر. تعرفوني يا البنات ما نشتيش تكون حفلة. يا اخي يا خديجة، كم من مرة يكون عرس هكا ديروه، malgré انا ما بغيتش، بصح ديروا في اي حفلة، تروحوا من العرس نقول لكم نحيو. لو كان تصيبي نحيوه في العرس. انا لو كان لقيت ما ديروش نهائيا في حياتكم، نكرهوا، ما نكذبش عليكم، هذوك les produits ما نشتيهمش. اما لا، ثقوا فيا وثقوا في بناتي، الثقة في ربي العالمين سبحانه. ما نديروا الاظافر الاصطناعيه، ما نديروا rouge aux ongles، ما نربيو الاظافر، ما نصبنوا بصابون الريحة ازيس تاع الماعن ولا صابون la verge. هكا تكون الماكلة ما فيها aucune autre odeur، ما تكون حتى ريحه ما تعجبكمش ان شاء الله. ترقبوني، واللي موالفين ياكلوا عندي الزيراوي راهو دار succès كبير، راهو دار ضجه كبيرة في الغوفي اللي لحق ثم جميلة والعالمية جميلة والزيراوي. على كل حال الف تحية ليا. نعم bien sûr، يعطيك الصحه. ماشي ليا، بيك ما خدوجه. لا لا، انت الرسمي، انت الصح. انا الراعي الرسمي، بصح مدير الاعمال مطاح كتافو. اي عيي يا خوتي، عيي عيي، تبعوا معايا مليح الفيديو هذا، درته لكم بالعاني لقطة بلقطة باش تشوفوا قد ما هي تتعب المرأة باش تلحق الزراوي ال plat sur table للغاشي. شوفوا نظافة ونقاء، اللهم صل على النبي صلى الله عليه وسلم. والله هي ال manivelle يعني نسخنوه، ولكن ال manivelle يطيح الكتاف. شوفوا معايا مليح، المرأة تنقي الغرس الساعة وترحي بال manivelle، هتعب هتعب هتعب، ومن بعد نروحو نسقمو. هاني هاكم تشوفوا معايا، يبان لي راح نعيوهم بهذا الفيديو هذا. خدوج، واش نقولوا لهم؟ بكري بكري واش كنا نديروا خدوجة؟ الامور هذو يديروهم تويزه. بكري بكري. يتعاونوا عليهم. يتعاونوا، تكون بطانه كبيرة تاع الغرس. الجارات كانت ما كانش، كان حسن الجوار خاطي كيما دوكا، الجار ما يلوحش السلام على جارو. شوفوا معايا، كنا في الحوار، هاي ليكم هذيك الحاجة الكحله اللي قلت لكم عليها، تبان حجره، تبان حطيها في الصحن الابيض طول باش تبان لي. هاي ما هي حجره، ما هي حاجة تاع ماذا خلق الرحمن في الصحراء. تبان كي تشوفيها كتقولي قشرة تاع التمر. هي كي تشوفي هذا ما ثبتيش روحك تبان لك قشرة تاع الغرس. هي تقول حجره، تقول هادو يكثروا بزاف في الغرس. ثبتوا رواحكم سيداتي ونحيو باش تكون الخدمة تاعكم نقية. قلت لك يتعاونوا الجارات، يروحوا عند بعضهم وينقيو هذاك الغرس مع بعضهم، الونس والغنى والدنيا درك تبدلت. خاطر الوقت هذاك ما كانش مواقع التواصل. ما كانش، كل واحد ملتهي بتليفونه نهار كامل، كاع مريزيستيين على التليفون. ايه اختي، تبدلت الوقت، درك توفر كلش خير من بكري، بصح السعادة اقسم بالله غير كانت بكري. السعادة والنية نقصت، راحت، même البركة طارت. البركة كانت بكري ماشي كيما دركا. même الغرسه خدوجة بكري ما كانش الرحى هذا. بكري بكري كانوا يدلكوه بين يديهم، ينقيوه مليح ويحكموه بين يديهم. هذيك الطريقة كاش نهار نديروها لهم، طريقة تقليدية في تحضير الغرس كذلك. هذاك يقعدوا فيها القشور، ماشي كيما هذا درك. يقعدوا شوية القشور يكون باهي، بصح هذا مرحي مدقدق خلاص. هما درك هذا اللي يشتيو هذا. شوفوا معايا حبيباتي، بعد ما رحينا شوية بغيت نوري لهم خدوجة النجمة هذيك اللي داخل الرحى. كي يكون الغرس ماشي منقي مليح مليح واش يخرج منه؟ دزي هكا ونحيو الغربال هذا ونفتشو الغرس، خاطر des fois يتبلوكا. اذا كان بلع علفة مثلا يتبلوكا، لازم يحتمنا الحال نفتحو. اخي شتوه مرحي خلاص خلاص، des fois طيح لنا نلقاو الشاشيات. ها شوفوا نظفتو maximum، ها شوفوا هاني لقيت شاشية، شفتي؟ يا اخي قد ما نظفناه بين اصبعنا ها طول لقينا شاشية. ومن بعد نزيدو نفوتو للنجمة هذيك باش تشوفوا النقاء سيداتي. المرأة اللي ما نقاتش الغرس تاعها مليح، كي تنحي هذيك النجمة، ها الغرس اللي يطيح نفيريفيه، نشوف est-ce que فيه الشواشي هذوك. ها. ساعة ساعة القشاشية رغم أني نقيته maximum. ها ن vérifier ثاني دوكا كي تنحي النجمة اللي ما تصفيش الغرس تاعها تلقاها معمرة شاشيات وتلقى فيها العلفة. شوفوا هنايا دوك نحي النجمة تاعي، الغرس نظيف من الداخل الحمد لله. ساعة ساعة ونلقى حاجة، هذيك قشرة تاع الغرس يابسة ما ترحاتش. ها استناو تشوفوا النجمة نقلعها ونشوف. بالنسبة للمرأة اللي ما تنقيش مليح الغرس تاعها، بين هذوك الاخر تاع النجمة خدوش يكون معمر، تنحي 10 15 20 شاشية تاع التمر. ها وانايا ها نحيت وحدة ولا زوج، هذا ما كان. ون vérifier هذاك الغرس الباقي داخل الرحى قبل ما نعاود نغلق ونواصل الخدمة تاعي، نشوفها كشما وضرت ولا لا. لا والله خدمة يعني بسم الله ما شاء الله، وشكرا لله الذي أعطاني هذا حب الإتقان. نحب نتقن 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 au maximum. أدرك نوليها للخدمة تاعي من دار وجديد ونغلق الرحى تاعي باش نعاود نواصل. لقيت باللي الرحى تاعي نظيف، درت لكم spécial خاطر كثروا عليا الانتقادات، كثروا واحد يلقى حاجة في الزراوي ويوليو ثاني بهدلوني قدام الغاشي. واش حسبوا رواحهم يعني؟ هاي خدمتي شابة الله الله عليا، درت لكم j'aime. درك نردو هذاك الغرس مادام نحيتو. هاي اللي لقيت شاشية، شتي يا خدوجة. ها الغرس يا خوتي ما تقدرش المرأة تقول باللي ما تطيح لي فيه وما تمنع لي فيه حتى حاجة. يا ما مديت أنا سييت ومديت الغرس للنساء باش ينقيو لي ينيطوايو لي باش نخدم، زعما قلت نعاون روحي ونعاونهم حتى هما يسلكوا. à part الماما تاع ناجح والبنات اللي راهم هنا ما نمدو حتى لاي وحده تنقية لي، خاطر نعاودولو. شتي كي مديناه مرة خديجة روح لنا قد ما مئات الشاشيات اللي نحينا، والعلفات نحينا، الشعر لقينا، هذيك الحطبه تاع العرجون لقينا، هذاك الرمل تاع الصحراء لقينا. ما تنقاش طول. اختي سقد وعقب كعبر وعتي العور ومن بعد نسلك انا هذيك المراة. مالا كل مراة تنقي لروحها وحدها، واللي حابة تنقي لها السيدة جميلة مثلا، اللي خدامه خدوجة مثلا، وحده خدامه ما تقعدش ولا الصحة تاعها ناقصه، ولا مثلا تحب تبعث لي، تحب اللي يحب مثلا انا عندي الغرس بكمية كبيرة parce que نخدم به، اذا واحد محتاج يشري عليا واجد يشري وعينيه مغمضين، واللي ما قدرش يشري يجيه غالي شوية parce que انا نقية يتباع منقي اخوتي 30,000، خدمتي انا اصعب مما تصورون، نبيعو 35,000. اللي حاب نقيلو غالي عليه ب35,000 يجيب لي بيدون. المراة اللي ما قدرتش مثلا الصحة ما كانت تجيب لي بيدون تاع غرس تاعها، نقيلها ونرحيلها ونبعثه لها بسم الله ما شاء الله من يدي. هذاك ال prix c'est autre chose نتفاهموا. بعد ما رحيناها سيداتي واش نديرو له دروك؟ كيما راكم تشوفوا نجيب شوية زبدة نحطها sur table هكا على الميده ونبدا نملسس هذاك، نخدم كويرات هكا كيما راكم تشوفوا، نملسسهم مليح بالزبده. على واش ما نحطوش مثلا خديجة نحطوه قرصة وحده كبيرة ولا نحطوه هكاك مجمول مرحي في البيدونه، لا لا نديرو هكا عبارة عن صفائح هكا باش يسهل لنا نحيوهم كي نحبو نشمخوهم باش نرفسو الزراوي، خاطر من بعد كي يبس يصعب، يصعب كي يبس ضربه وحده يكون فرد قالب، يصعب باش نحيوه. كي نخدموه صفائح هكا بشوية دسم تاع الزبدة كيما راكم تشوفوا سيداتي، facilement تقلعي صفيحه صفيحه كيما تحبي انتي باش تذوبي هذيك الساعة من بعد بشوية زبدة وشوية ماء باش تخدميه كرام سيداتي، تخدمي به الزراوي تاعك. هاكم تشوفوا ها خدمة زينة نضيف على الاخر على الاخر. درك يرجع في البيدونه تاعو اللي شريناه déjà، تكون مغسوله نقية منشفة مليح، ما هو حامض ما والو، مسقم تاع اليد الله الله. ودرك انا نخدم كمية كبيرة حبيباتي، ماشي خطر ماشي غير بدونه ولا زوج ولا وين نديرو في ال congélateur. عندي congélateur كبير. البادن هذو كل من بعد تشوفوا النهاية تاع العمل يروح كاع يدخل ال congélateur. اللي يهمها الامر تطلب سيداتي بالتليفون، على بالكم تعرفوه، وراح نحطوا même ثاني في la vidéo خدوجة حطي لهم رقم الهاتف للسيدات الفضليات. انا ما نبيعوش بزاف الا الضرورة، كاينين des immigrés يجوا parce que يروحوا للبلاد مزروبين، يديو عليا الغرس هذا يشريوه باغلى سومه حتى يخليو لي الصرف تاعهم، بارك الله فيهم. بصح اني درت له 35000، نعاود نقولها لهم خدوجة، parce que انا نخرج الزيت مني ومنكم من روحي، نتعبوا تاع الصح ما نجيو دوكا نوصلوه صفائح لماعه كيما هكا في البيدون، الا على بالي واش راني ندير اخوتي عليها، نطلب حقي وزيادة. شوفوا معايا دوكا، شوفوا الزين وشوفوا الاتقان وشوفوا النظافة وشوفوا الله يبارك، تبارك الله اللي دار حاجة وتقنها. من عمل منكم عملا فليتقنه، صالحا فليتقنه. هي نتقنو au maximum الا اللي فوق الطاقة تاعنا. شوفوا الكمية. الف تحية لام ناجح، الف تحية لبنتي ما شاء الله عليها، ربي يقبل عليها ويعطيها صحيحتها ويبعد عليها البلا ان شاء الله. كمية كبيرة جدا، شوفوا معايا. اللهم صل على النبي صلى الله عليه وسلم. اللي همه الامر يتصل. احبائي حبيباتي، نلتقي في الجزء الثاني من الفيديو، تحضير الزراوي. كذلك لازم نكملوا فيها، عاودناه بزاف ناس يطلبوا الإعادة، ما لا نخليكم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.